السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير هانيين الشعب كلشي بخير. كنشكركم على الدعم ديالكم الخوت وعلى ال partage، راه كنشوف كلشي، الله يكبر بكم، وعلى الكومونتيرات الزوينين. بالنسبة لل commentaire الخوت، اللي بغى يتشاور معايا في شي لعيبة من الاحسن يكتب ليا في commentaire، مع ملي كيبدا يعيط عليا في التليفون كنكون خدام dérangé، فهمتوا الخوت؟ كيكون عندي الوقت مزير ما كنعطيهش، كنت انا عطيتو الوقت كنولي ن déranger. لهذا من الاحسن كتب ليا في commentaire هداكشي اللي كاين راه غنجاوب خويا، ومرحبا بالجميع، انا ديما معاكم. بالنسبة للخوت، جاني دابا واحد السيد راه لحد الفيديو ديالو ديال الاعاقة، راه فيه الرويد ديال واحد السيد زوين، اللهم بارك، الله يخلي ليه صحيحته. حتى هو مسكين دخل اليوتيوب، جا على طريق اليوتيوب. ما علينا الخوت، دابا المشكل اللي كان عنده قال لك كي consommer ليه l'essence زائد ما كي tirer، قال لك ما هو مبقاش كيطلع ليه العقبة. المهم مشاكل ولاو فيه. alors دا عند واحد الحريفي، اش مشى دار ليه الخوت؟ مشى دار ليه gicleur، حيد ليه gicleur من شي كرباتو وركبها ليه. قال لي حكا راه ال gicleur ديالك راه وسعوا l'essence. المهم طلق عليه، راكم عارفين، الله يهدي الجميع. المهم الموتور السيد خلص المعلم، بدا الموتور هو consommation. جا عندي قال لي اش كاين اش كاين، قلت له ودي لا علاقة، قلت لي حيت اللي عنده ال soupape الماكينة كتربطو ما كي يعني دايرين لهم ال gicleur ديالها d'origine، النمرة ديالو بلا ما تحتاج بدا. الا كان عندك شي consommation شوف بعدا les galets، قلبهم راه les galets تا هما الا كانوا ميتين، فهمتوا؟ دير ما يعطيهاش لكم شي واحد الخوت، واخا ما كنشوفوا منكم لا j'aime لا والو. المهم نصيحة كنعطيوها في سبيل الله، الله اللي كيخلص. كما قلت لكم الخوت، les galets الا كانت عندكم مقوله بحال هكا كاملين، راه بغيت نوريكم انا ال chantier صعيب باش تعرفوا. الا كانت مضروبة من شي جهة، تليفون مالو تا شو هي normalement خصها تكون بحال هكا، تكون دايرة libre، ولكن ملي كيكون فيها هاد الماكلة من هنايا راه ت consommer ليكم l'essence الخوت، الموتور كيولي يغوت وما كيتيريش. هاد المشكل راه كديروا les galets. المهم بعيد عن ال gicleur، يعني بنادم ما يمشيش يبدا يبدل في كرباتور ولا في ال gicleur ولا بعيد. قلب على شنو هو الموتور، الا كان خاوي كيكسيري وما كيتيريش قلب les galets. les galets تما راه كيديروا مشاكل الخوت، شوف كيكونوا مضروبين يديروا مشاكل بزاف. المهم غير باش تعرفوا واش كاين وصافي، باش واحد اخر ما يطيحش في نفس المشكل. يلا الخوت الله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم، بارطاجيو وما تنساوش خوكم، الله يعاونكم.